اجيت اقرا شعر. شمدريك اني هنا؟ قالوا لي كنت نايم، دقوا علي بالتلفون. عفت النوم، قمت بدلت وجيت طاير سكت. تشاقى؟ والله. خابر؟ ابن خالي. قال لك؟ قال خابروني بالمول، قال فاطمة قيدار موجودة بالمول مال عشتار، فروح اركض. احنا ما يعني عمارتنا اخر عمارة، ورحت ببايسكلي جيت ركض طاير. اشكرك على هاي المعلومة. اشكر. والله يعني هو ما كان وياك؟ لا، احنا كنا هنا وهسه اجى خطيه. عمري والله. ليش جيت؟ اقرا شعر. يعني ما جيت تشوف هذا الوجه الحسن؟ لا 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 لا. ما جيت تشوف؟ اهم شيء انتي. يا يما يا يما يا يما، يعني جيت تشوف؟ ايه. يعني مو بس شعر؟ ايه. ليش محضر شعر؟ علم. يا امي وابويا، يلا اقرا وياك. كيف؟ اذا حافظ اقرا وياك. اقول احلى شي عند امي لون عيونها، وانا اقول لك ليش دخت بلونها. الناس داخت بالخضار وبالسواد، وامي صورة والدي على جفونها. امي صورة والدي على جفون. امي لو غابت مثل الشمعة انطفي، مو اموت، اتلاشى واصغر واختفي. امي اللي تربيه كذب يعرف ويخون، لو تربي الذيب هم يطلع وفي. والله لو تربي الذيب هم يطلع وفي والله. ما طول السالفة ولا عيدها، الدنيا ظلمة وروحي قمرة تريدها. اللي يبوس اليد ينذل شي اكيد، امي ترفع راسي لو بستيدها. يا يما يا يما، هاي شنو هاي؟ انت شلون تقرا هيك شعر؟ انا احفظ، احب احفظ. شلون تحفظ هيك؟ كأنك فاطمة قيدار، شعر يطلع حلو وياك. والله الشعر حلو وياك. اشكرك. الله يحفظك ان شاء الله. اشكرك. ويوفقك يا رب ويحفظ لك خالك. اشكرك. سلم لي عليها. إيه، ان شاء الله. ولا عيونك حبيبي انت. هسه انا انطيك هديه لو ما انطيك هديه؟ بعد هذا الشعر. وجودك بالمول هدي. يا يابا يا يابا يا يابا يا يابا، لا ما اتحمل، قلبي الصغير لا يتحمل هذا الجمال. اشكرك. هسه انت مستوعب ان احنا سوا لو عبالك دا تحلم؟ والله اني اللي اشوفهم اقيمهم، يلا يعني ادخلهم بقلبي. انت اول ما شفتك دخلت بقلبي. يا امي عمري، والله يا حظي ونيالي، يعني انا محظوظه. والله انت يعني ما ادري هنيال امك هنيال راسك على هيك الدنيا. يعني هنيالهم علي؟ ايه. يعني انه اني حلوه وحبابه و cute وهيجي. اي والله، هو يعني بالنسبه للرجال اهم شيء الجمال، وبالنسبه للام والاب الاخلاق. واني شنو؟ انت كلها. يا عمري والله، والله انت عمري. هاي هديه لك مقدمه من شركه اوسكار لاكسسوارات المطابخ والاخشاب الجميله. طبعا انت راح تقبل هديه لهاي الجميله الحلوه، انت ما عندك كاونتر مو صحيح؟ هي عندها كاونتر فاكسسوارات المطبخ وهذه التفاصيل الحلوه. ابنك يريد يشوت علينا بابا، باعي باعي هو يمه لاعب بطل. هذه الهديه تعطيهم اياها بالف عافيه، تروحوا تزورون عنوانهم شارع فلسطين مقابل وزاره الداخليه، وبالعافيه عليكم. اشكرك. وقفنا. شكرا لهذا.